الاخوان، تحياتي لكم جميعا وعيدكم مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. هذا نهار الاخر ديال رمضان، تقبل الله منا ومنكم الصيام. الاخوان، هذا message لجميع السائقين العاطلين على العمل اللي كيقلبوا على الخدمه، الله يسهل اي واحد. المهم الدراري اللي ما خدامينش، كنهضر على الشيافه اللي ما خدامينش، دخلوا عندي الخاص، غتسردوا لي الرقم ديالكم، غتسرد الرقم ديالك والبلاصه اللي ساكن فيها، وغتقول لي واش حريفي ولا مبتدئ، واش فايت لك خدمتي في هذا ال domaine ديال قطاع النقل العمال ولا عمرك ما خدمتي، والبلاصه اللي ساكن فيها. غنعمل واحد الليستا، واحد الورقه، اي شيفور غنعمل السمية ديالو والنمره التليفون ديالو والبلاصه اللي ساكن فيها. غنعمل واحد الورقة كاملة نعمرها، ولكن في الخاص. الدراري صردوا لي النمرة ديالو في الخاص. ما كاين بعض الواحد كيحشم ما كيبغيش يصرف التعليق، والاحسن ما تصرفش النمرة ديالك في التعاليق. التعاليق ما العيش، دعي معانا ودعي مع خوتنا في غزه، هادشي اللي كاين اخوتي، ودعي مع الاخوة ديالنا كاملين اللي كيقلب الخدمه، اللي باقي بيطال، اللي ما خدامش، يدخل عندي للخاص، يصرد النمرة ديالو والبلاصه اللي ساكن فيها، ويقول لي انا مبتدئ ولا انا حريفي، عندي تجربه في قطاع النقل العمال، باش ما يعيط شي شاف مثلا ولا شي شيفور يقول لي انا باغي شيفور مثلا في بدريون، غندخل ديك الورقة غنقلب على بدريون تما، طان طان طان، غنجبرها، غنسردها جوج ثلاثة شحال ما كان. المهم دراري اللي كيقلبوا الخدمه، دخلوا عندي للخاص، سردوا لي النمرة ديالكم والبلاصه اللي ساكن فيها، واش عندك تجربه في هذا ال domaine. كنهضر على الدراري ديال النقل العمال permis D، فاهم الاخوان؟ الله يسهل على اي واحد واللي عنده. المهم بارطاجيو هذا الفيديو هذا يا الدراري اللي ما خدامينش، على الاقل تكون عندك اجر في هذا الشيء هذايا، والله يسهل اي واحد. انا مجرد وسيطة الاخوان، انا براسي كيعيطوا لي الشيفان كيقولوا لي بغينا شي شيفور مثلا في مسنانه، برشيفه، انا كتحرف لي. كاين الدراري عندي النوامر ديالي ما كنعرفش فين ساكنين، انا كنبقى كنصرد لهم، عندي نوامر هنا ما عارفينش حتى فين ساكنين. اما الا عملت واحد الليستا وشيافر كوب واحد في ساكن، انا كتجيني ساهله. هادشي اللي كاين اخوتي ديالي، وهذه هي الطريقة اللي ولينا خدامين فيها بحال هيدا. حتى الشركات كيطلبوا الشيفور اللي باغيين هما، بلاصة اللي باغيين هما، ماشي انت اللي باغي انت. فهمت الاخوان؟ فهمتوني كيفاش؟ يا ها الشركة كتطلب، كتدخل الشيفور اللي باغية هو، يكون ساكن بلاصة اللي باغية هو هي. مثلا عندهم طورنو في طنجه بلدي، ما يمكنش يدخل الشيفور ساكن في مسنانه مثلا ولا في برشيفه، حتى الشيفور كيتعذب. هذه خدمة رجعت بحال هيدا، هذاك الشيء بالراس. انا مجرد وسيطة والسلام، ماشي اللي كاين. مع تحياتي للجميع والسلام عليكم.